رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله. يا أيها المدثر. يا أيها المدثر. يا أيها المدثر. يا أيها المدثر. قم فأنذر. قم فأنذر. قم فأنذر. قم فأنذر. وربك فكبر. وربك فكبر. وثيابك فطهر. وثيابك فطهر. والرجز فاهجر. والرجز فاهجر. ولا تمنن تستكثر. ولا تمنن تستكثر. ولربك فاصبر. ولربك فاصبر. فإذا نقر في الناقور. فإذا نقر في الناقور. فذلك يومئذ يوم عسير. فذلك يومئذ يوم عسير. على الكافرين غير يسير. على الكافرين غير يسير. ذرني ومن خلقت وحيدا. ذرني ومن خلقت وحيدا. ذرني ومن خلقت وحيدا. ذرني ومن خلقت وحيدا. وجعلت له مالا ممدودا. وجعلت له مالا ممدودا. وبنين شهودا. وبنين شهودا. وبنين شهودا. وبنين شهودا. ومهدت له تمهيدا. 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 ثم يطمع أن أزيد. ثم يطمع أن أزيد. أن أزيد. كلا إنه كان لآياتنا عنيدا. إنه كان لآياتنا عنيدا. إنه كان لآياتنا عنيدا. إنه كان لآياتنا عنيدا. سأرهقه صعودا. سأرهقه صعودا. إنه فكر وقدر. إنه فكر وقدر. فكر وقدر. فكر وقدر. فقتل كيف قدر. فقتل كيف قدر. ثم قتل كيف قدر. ثم
قتل كيف قدر ثم نظر ثم عبس وبسر ثم أدبر واستكبر فقال إن هذا إلا سحر يؤثر إن هذا إلا قول البشر سأصليه سقر وما أدراك ما سقر لا تبقي ولا تذر لواحة للبشر عليها 19 وما جعلنا أصحاب النار إلا ملائكة وما جعلنا عدتهم إلا فتنة للذين كفروا ليستيقن ليستيقن الذين أوتوا الكتاب ويزداد الذين آمنوا إيمانا ولا يرتاب الذين أوتوا الكتاب والمؤمنون وليقول الذين في قلوبهم مرض والكافرون ماذا أراد الله بهذا مثلا كذلك يضل الله من يشاء ويهدي من يشاء كذلك يضل الله من يشاء ويهدي من
يشاء كذلك يضل الله من يشاء ويهدي من يشاء وما يعلم جنود ربك إلا هو وما يعلم جنود ربك إلا هو وما هي إلا ذكرى للبشر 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 كلا والقمر كلا والقمر والليل إذ أدبر والليل إذ أدبر والصبح إذا أسفر والصبح إذا أسفر والصبح إذا أسفر والصبح إذا أسفر إنها لإحدى الكبر إنها لإحدى الكبر لإحدى الكبر لإحدى الكبر نذيرا للبشر نذيرا للبشر لمن شاء منكم أن يتقدم أو يتأخر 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 फिर से لمن شاء منكم أن يتقدم أو يتأخر फिर से ध्यान से पढ़ें لمن شاء منكم أن يتقدم أو يتأخر كل نفس بما كسبت رهينة كل نفس بما كسبت رهينة إلا أصحاب اليمين إلا أصحاب اليمين في جنات يتساءلون في جنات يتساءلون عن المجرمين عن المجرمين ما سلككم في سقر ما سلككم في سقر قالوا لم نك من المصلين قالوا لم نك من المصلين ولم نك نطعم المسكين ولم نك نطعم المسكين وكنا نخوض مع الخائضين وكنا نخوض مع الخائضين وكنا نخوض مع الخائضين وكنا نخوض مع الخائضين وكنا نكذب بيوم الدين وكنا
شفاعة الشافعين فما تنفعهم شفاعة الشافعين فما لهم عن التذكرة معرضين فما لهم عن التذكرة معرضين كأنهم حمر مستنفرة كأنهم حمر مستنفرة فرت من قسورة فرت من قسورة بل يريد كل امرئ منهم أن يؤتى بل يريد كل امرئ منهم أن يؤتى صحفا منشرة أن يؤتى صحفا منشرة أن يؤتى صحفا منشرة أن يؤتى صحفا منشرة منشرة كلا بل لا يخافون الآخرة كلا بل لا يخافون الآخرة كلا إنه تذكرة كلا إنه تذكرة فمن شاء ذكره فمن شاء ذكره وما يذكرون إلا أن يشاء الله وما يذكرون إلا أن يشاء الله هو أهل التقوى وأهل المغفرة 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 फिर से هو أهل التقوى وأهل المغفرة अहलुल तक़वा की आवाज आ रही है, ध्यान से पढ़ें फिर से। هو أهل التقوى وأهل المغفرة फिर से هو أهل التقوى وأهل المغفرة سبحانك اللهم بحمدك نشهد أن لا إله إلا أنت نستغفرك ونتوب إليك. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.